انت ثاني جي. صحتي صحتي. كيف خير؟ الحمد لله، وانتيا؟ عمتي شريته باش نقرا بيه، اي حاجة ما نفهمهاش نفهمها من اليوتيوب. فهمتي فهمتي، فهمت فهمت الجمانة، راني فاهمه كلش الجمانة، راني فاهمه كلش الجمانة، انا نهضر بصفة عامة. انتي دوك لعبتي فحله صحيتي وليدي، لعبتي فحله وتعرفي كيفاش تستعمليه راح يفيدك، ماهيش حاجة، مانيش ضد هذا الامر، يعني ضده من جهتك انتي. انا قلت لها راني ضد الامر هذا، يعني ولادي ما نمدلهمش دوك، بصح انتي مادام توفر لك وجبتو لك عمتك وهذاك، عارفي كيفاش تستغليه. هذه هي الانسان يعني ربي نفسه، فهمتي جمانه؟ حاجة مليحة دوك عندك نعمه، في نفس الوقت راهي نقمه. دوك انت اذا تصرفتي بال portable هذا مليح، عرفتي كيفاش تتعاملي معاه، راح يفيدك وراح تستفادي منه، بصح لا تصرفتي به بطريقة ماشي مليحة راح يضرك، سوا يضرك في عقلك سوا يضرك في تصرفاتك. مثلا كي تتفرجي بزاف، تفرجي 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 جمانه، يك شغل الذكاء نتاعك مخك يولي ما يخدمش، عباك ياثر على السيالة العصبية، ياثر على المخ التليفون بزاف، surtout نتوما صغار مازال المخ تاعكم vierge، مازال هو جديد، ما لازمش هاد الوسائل الاتصال بزاف، ما لازمش تركزي بزاف في التفراج، فهمتي جمانه؟ لازم ديري مساحة واحدة اخرى لروحك، تقراي كتاب، ما على باليش تسمعي حاجة، تثقفي في حاجة واحدة اخرى. تفرج بزاف ولا غير يفشل جمانه، يضر اكثر من يفيد. حنا رانا كبار وخضرات نتكريزي كي نحكم portable من الصباح للعشيه، ولا غير تحكمني la crise، راسي يوجعني، نتقلق كي نتفرج مثلا فيديو فيه عنف نكون كشغل عنيفة، كي نتفرج فيديو فيه حزن نتاثر نحزن. صافي عنده الايجابيات وعنده السلبيات، وانتي شوفي كيفاش تصرفي بها. كي مازالك صغيرة 12 سنة الله يبارك، ربيع العمر، مازال ما كبرتي شوك. البنات ام همام جمانة، انا نخليكم نروح نرقد ولادي، بالك يرقدوا شوية، 3 بالك يرقدوا حتى 4 ينوضوا. ام همام رحتي يا هيا bye bye البنات. سوجد بما نونا تتصلح. حتى فاطمة 3 كل يوم، كل يوم لازم، كل يوم ترقدي. خاطي هذه الخطرة لازم ترقدي. عرفتي هذه الخطابة، الخطابة وحده كل والله نرقد بلا اي مشي. ما رانيش ناقش فيك، راني نقول لك فاطمة دوك نوض نطفي الضوء ترقدي، مانيش ناقش فيك. هذه الخطابة كعيشك. من بعد في الليل جمانة نفتح ان شاء الله، في الليل نفتح. لازم على بالك مازال ما رقدوش. هيا bye bye البنات، بالسلامة. في الليل جمانة بعد 9 ولا بالك ان شاء الله، ها ماشي مش متاكدة، بصح normalement نفتح 9:30 ولا هكاك 10 ولا، المهم بعد صلاة العشاء. شنو غماره وتشنو غماره سلعطل. هيا bye bye.